به، روح ندخن نارجيله. والله اخوي الكوف هنا كلش بعيدة علينا، بس انا عندي نارجيله راح اعمرها واجيبها لك. شل عيوني زاير ثواني. ولكم انتم صدق ما تستحون وتفشلون اللي ما يتفشل. إيه ليش جاي يسوون هيك؟ ولك انت تطلب رصيد وانت نارجيله. احنا جاي نواسي الامام الحسين لو للونسه شغله ثانية. احنا ايش نعرف بوضع اللي نعزب؟ انتم تدرون من الصبح لليل منتظرنا بالشمس حتى يجيبنا البيت، وعائلته كلها مخبوصه، هذا اللي يطبخ وهذا اللي يغسل ملابسه، وفوق كل هذا تشرطون على اللي نعزب. يا اخي مسختوها كلش. فعلى العموم الكلام ما يفيد وياكم، انا راح اسبح واصلي، وهاي اخر ليلة وياكم، لان انتم صدق ما تستحون.